الله يجزاكم خير، كلكم الاثنين تصلون، الله يجزاكم خير. تبغى اجيب لك بس ياكلك؟ كوكو سمع على صوت البس الكبير. يلا كيف يسوي البس؟ ليه يا كوكو ترمي كذا؟ ليه؟ خلاص يا كوكو، خلاص، ايوه خلاص. شوفك تقولها انت، خلاص يا كوكو، خلاص ارحم الريموت، ارحمه، حرام عليك. ولد، واضح انك جالس تصرفني. خلاص ارحم الريموت، خله، كسرت عليه. ولد انت، انت الولد، اسكت. انت الورع، انت الورع. تعال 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 تعال. مبسوط؟ بالله يقول لي انت مبسوط؟ مبسوط انك جالس تكسر الريموت؟ ها؟ مبسوط؟ السلام عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم كوكو نفسيته ما هي مضبوطة. ها؟ ليش؟ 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 ليه نفسيتك ما هي مضبوطة؟ يلا قول لهم، قول لهم ليش نفسيتك ما هي مضبوطة؟ ها؟ ها يا النفسية. ليش؟ ليش؟ ايش سويت لك؟ ايش سويت لك؟ شفت انك نفسية، انت نفسية، اي نفسية، انت نفسية. الحين انا كيف اراضيك؟ ها؟ كيف؟ ها؟ اوه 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 اوه، خلاص؟ راضي ولا لا؟ يلا اوه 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 اوه. تضحك ليش؟ جالس اراضيك. ليه تتفل علي؟ ليه النفسية وانا جالس اراضيك؟ ليه يا كوكو ليه؟ والله جالس اراضيك. ابى اروح اصلي وبرجع لك اراضيك ان شاء الله باذن الله. مسوي معصب ها؟ مسوي زعلان؟ طيب. الله يا الله، طعمها لذيذ. ايش تبغى؟ معصب انت، انت زعلان انت. لذيذ. شوفني عطيتك، لا تتفل وتقول لي كلام ما هو بزين، okay؟ خليك شاطر يا كوكو. روح ماما. تكلم يدي تقول روح عند ماما. شو اخبارك يا كوكو؟ والله بخير، انت وش حالك؟ وش مسوي؟ ايش؟ ياهو ركز يا كوكو، اروح هناك ولا اروح عند ماما؟ ركز. ولد لا قوم عليك يا ولد، لا تجلس تنافق علي. يرحمك الله يا كوكو. ايش بك؟ ايش وداك عنده؟ اقول اسكت تنافق على الولد. تعال يا مشعل. تعال يا مشعل، تعال. تعال شوف كوكو شو يقول عنك. احمد ربك انه مشغول، ولا كان جاي يوريك شغلك. تعال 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 بسرعة، تعال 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 تعال. أقول لك تراك اشغلتني أنت، روح هناك روح هناك. اسكت اسكت. كيف يسوي كوكو؟ كوكو خبل، كوكو خبل. ها حبيبي، وأنا أحبك يا بابا. ها؟ تبغى تجلس معاي؟ يلا اجلس معاي. هذا خبل خبل والله حب. تبى تروح؟ يلا روح روح، اشغلتني من اليوم تقول لي روح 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 انت. خلاص يلا. يلا ترى اذن، ها؟ ترى اذن. ها ما قال لك شيء، ما قال لك شيء على طول كذا. ها يا ورع، ليه؟ مؤدب، شوفه والله مؤدب، أليف أليف ما شاء الله تبارك الله. أحد يبغى قهوة؟ ها؟ أحد يبغى قهوة؟ حلو. طيب بما ان في ناس كثير يسالوني كل ما جيت اشرب قهوه قال يا سعيد وش نوع الكبسولات اللي انت جالس تستخدمها؟ هذه هي، شايفينها؟ صورها. تعال تعال، هلا جاكو، هات بوسه شاطر. تبي انت؟ جالس هناك مستحي، ليش؟ ليش؟